جمعتي شوية من هادو وبغيتي تانفيستيهم في الارض، تبع هاد la vidéo باش ما يمشيلكش رزقك وتضيع فلوسك. معكم عماني اسامه، مهندس معماري. donc انا مثلا بغيت نشري واحد الارض، كيفاش انا نعرف انها ما مرهوناش ولا عليها شي ضريبه؟ donc شنو ندير في هذه الحاله؟ سهله، غادي نطلب من مول الارض يصيفط ليا شهادة الملكية وغناخذ منها ال référence ديالها، وغادي نمشي le site officiel ديال المحافظة وغنطلب واحد شهادة الملكية تكون جديده. بها غادي نشوف المساحه، الملاك، وغنشوف البلاصة ديالها. هذا الشيء كامل غيتقام عليك غير ب 100 درهم، وبهذا الشيء كتكون عرفتي les informations كاملين على هذه الارض، وهكا كتكون هاني مهني، حامي راسك، حامي فلوسك و surtout وقتك. تسناو la vidéo الجاي ان شاء الله اللي غادي تكون على ال laboratoire والاهميه ديالو. ولكن بلاتي، la vidéo ما سالاتش هنا. بغيتي تاخذ استشاره معمارية مجانيه، كنعاود نقولها مجانيه، كنجاوب فيها على الاسئلة ديالك كاملين، كناخذ مكالمه، كنوريك خطوة بخطوة كيفاش تطلب شهادة الملكيه، حتى المصاريف ديالها كنتكلفوا حنا بهم. ما عليك دير غير.